وفاة الفنان الكبير محمود ياسين. توفي الفنان المصري الكبير محمود ياسين في الساعات الأولى من صباح الأربعاء عن عمر ناهز 79 عام بعد صراع طويل مع المرض. وأعلن عمرو محمود ياسين وفاة والده منذ قليل عبر حسابه الرسمي على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك. وكتب عمرو محمود ياسين: توفي إلى رحمة الله تعالى والدي الفنان محمود ياسين، إنا لله وإنا إليه راجعون، أسألكم الدعاء. محمود ياسين فنان مصري كبير، هو متزوج من الفنانة المصرية شهيرة، وأنجب منها الممثل عمرو محمود ياسين والممثلة رانيا محمود ياسين، والتي تزوجت الممثل المصري محمد رياض. والفنان الراحل له تاريخ طويل من الأعمال الفنية في السينما والمسرح والتلفزيون والإذاعة، وتميز بصوت رخيم وأداء مميز في اللغة العربية. تولى التعليق والرواية في المناسبات الوطنية والرسمية، كما أدى أدوار قوية في المسلسلات الدينية والتاريخية. ولد محمود فؤاد محمود ياسين في مدينة بورسعيد عام 1941، وتعلق بالمسرح منذ أن كان في المرحلة الإعدادية من خلال نادي المسرح في بورسعيد، وكان حلمه إنذاك أن يقف على خشبة المسرح يوما ما. ثم انتقل للقاهرة للالتحاق بالجامعة وتخرج من كلية الحقوق. حقق حلمه بالانضمام للمسرح الذي قدم عليه وعلى المسارح الأخرى عشرات الأعمال المميزة مثل ليلى والمجنون والخديوي وحدث في أكتوبر وعودة الغائب والزيارة انتهت وبداية ونهاية والبهلوان. قدم في السينما أدوار صغيرة في نهاية حقبة الستينات، إلى أن جاءت فرصته الكبيرة في فيلم نحن لا نزرع الشوك مع الفنانة العظيمة شادية عام 1970. وتولت الأعمال بعد ذلك من بينها الخيط الرفيع أمام فاتن حمامة، وأنف وثلاث عيون أمام ماجدة الصباح، وقاع المدينة أمام نادية لطفي، ومولد يا دنيا أمام المطربة عفاف راضي، وأذكريني أمام نجلاء فتحي، والباطنية أمام نادية الجندي، والجلسة السرية أمام يسرى، والحرافيش أمام صفية العمري. وفي التلفزيون قدم عشرات المسلسلات منها الدوامة، وغدا تتفتح الزهور، ومذكرات زوج، واللقاء الثاني، وأخو البنات، واليقين، والعصيان، وسوق العصر، ووعد إنه ومش مكتوب، وضد التيار، ورياح الشرق، وأبو حنيفة النعمان. منحه التقدم في العمر مساحة أكبر للعب أدوار مميزة في السينما، وقف فيها بجانب الأجيال التالية من نجوم الشابة، فشارك في الجزيرة مع أحمد السقا، والوعد مع آسر ياسين، وعزبة آدم مع أحمد عزمي وماجد الكدواني، وجده حبيبي مع بشرى وأحمد فهمي. رحم الله الفنان العظيم وأسكنه فسيح جناته محمود ياسين.